السلام عليكم، أنا منير جلولي من قفصة. صارت فضيحة في المستشفى الجهوي بقفصة. هزيت المرأة تعبة شوي باش تولد، معناها يمثلوا فيا مش تو باش تولد طبيعي، باش تولد كذا. وهي معناها ال bassin تاعها limité، تولد كان césarienne. بعثولي للطبيب المحمودي هذا، مشيت له. السيد مراني كان قال لي يعطيني فلوس، وانا في الوقت اللي قابلته فيه ما عنديش فلوس. قلت له تو غدوة معناها نجيب لك. على اساس هذاك حبيت نصوره باش نكشفوا العباد الكل ونشوفوا الفضايح نتاع الطب هذوما اللي مارسوها على العباد، معناها شيء من عجب. ال message هذا نحب نوصله لوزير الصحة السيد العايدي، شوفوا الطب ايش تعمل في السبيطارات الداخلية، للتجهيزات لحد شيء. معناها السيد عملها خدمة، معناها احسب انت في الليلة كل واحد يهز من عنده ثلاث، انا جتني باللطف جتني 200 دينار، ثم شكون يهز 300 و 350 دينار. معناها عملها خدمة السيد. شوف في ال garde نتاعو قداش عمل من عملية، يرجعوا لل garde نتاعو تشوفوه قداش عمل من عملية السيد. معناها عملها خدمة، معناها عملها فلوس، معناها وشيء خدمة. المرأة الغرزة قد حللها غرز، معناها ما تشافش الغرز. هذا message معناها للعباد الكل والناس الكل partager توضح للشيء هذا. السبيطار ساير معناها السبيطار لحالة، ما يزيدش من ثم لا تجهيزات لا حتى شيء، كل شيء بالفلوس، كل شيء بالفلوس. معناها الناس فدت تقرت، يشوفوا يعملوا تحقيق، يهبطوا القفصة يشوفوا الشيء هذا، يشوفوا السبيطار العادي، السبيطارات كل دارها كان سبيطار قفصة، معناها شيء فيه الخور فيه كل شيء. يهبط ويدور يشوف الناس. ما صحيح المثال، صحيح الفيديو هذا باش يعمل لي مشاكل، اما عادي عادي، خلينا نتنفسوا شوي، خلي الناس ترتاح شوي. شيء عباد كلبة على الفلوس، ربي يهدي، والناس كلها partager باش تفضح العباد هذه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برشا الصباح مرة بالله الصايمة أو 7. عاملة تحليل ولا مش عاملة تحليل؟ لا مصلحة مكسرة، يعني كيف؟ كسر. وراحت تحليل. يعني مش تعمل مش تعمل تحليل خلاص. تعمل تحليل خلاص. غدوة 7 معناها تعمل عملية. غدوة ذاك المكان محلول. على الدار حكاية الدم الدكتور. لا تحليل تو نعمله تو. أنا 7 متاع اليوم. باهي. باهي معناها باش ترقد هي تو. 200. وانا اقول لها دكتور 200 بس. اي والله ما حلتهاش، والله كان بالذراع بس الدكتور. والله يدبر ما كان بالذراع قسما بالله. الواحد يعلم ايه. زيد حتى حاجة. لو كنت جيت تخرج يعمل ربي يا دكتور. يرحم والديك.